اليوم نحتفل بإطلاق مجموعة مير التي ولدت نتيجة اندماج استراتيجي بين أربع من أعرق الجمعيات في إمارة أبو ظبي. البرزنتيشن الثالث اللي بدي اورجيكم اياه اللي هو براند خلصناها ريسنتلي من كم يوم، اللي هي مير تكلمت عنها انا بيفور. بمرحلة تطوير الشعار كان في عندي lots of logos أنا والتيم يعني so we need to short list them. بس أعطيكم brief about this company. هلا الشركة هذه جديدة مش موجودة أصلا. الفكرة من هذه الشركة في بأبو ظبي مجموعة من الجمعيات، في جمعية أبو ظبي، جمعية العين، جمعية الظفرة إلى آخره. فقرروا بداية السنة يدمجوهم كلهم ويسموهم كلياتهم آتكوب جمعية أبو ظبي. فهذيلا كلياتهم راح يندمجوا مع بعض وراح يجوا تحت سب براند اللي هي الفود ريتيل اندستري. ففي راح يجي الشركة فوق كل شيء اللي هم المولز اللي عندهم والمحلات والسوبر ماركتس إلى آخره، عندهم كثير من البزنسز. فبدنا شركة واحدة اللي هي تغطي هذه البزنس ككل. والسبب طبعا اللي هو الدمج هذا اللي صار، اللي هو هلا قاعدين نعمل احنا الريبراند لهذيلا. بس قبل ما نعمل الريبراند عملنا البراند تبع مير اللي هي الشركة الأم. هذه الورد مابينج اللي سويناها مع الكلاينت. الكلمة اللي أنا كنت بدي أركز عليها بذا هول ايديا اللي هو الكوميونتي. هي كل البراند is about enriching communities، يعني إثراء المجتمع باللغة العربية. كيف راح يكون everything about people. So this is my mood board بين أبو ظبي، طبيعة أبو ظبي، الناس اللي بأبو ظبي، والطبيعة الصحراوية والتراث إلى آخره. فلت مي تيك يو على الالستريتور فايل. هذا هو الملف الالستريتور تبع اللوجوز هاو اي ورك. يو كان سي بعض الحالات بستخدم الجريد لما بدي اعمل شيء هندسي، وبعض الاحيان بستخدم اللي هي المانيوال، بس بالحالتين لازم يكون عندي شيء هندسي. فهذه المعلومات اللي انا جمعتها للكلاينت اللي انا بدي اركز عليه بكل ماي كونسبتس. اولا اللي هي الكوميونتي، بناء المجتمع، اللي هي حتى أميزهم عن الجمعيات الأخرى يعني كارفور وسبينيس وهكذا. وهذه الجمعية يعني أو الشركة اللي إلها الجمعية في عندها منافسين كبيرة في الماركت. هذه بعض الشركات اللي عندهم نفس الشيء، هي شركة استثمارية بنهاية المطاف. فمش كثير عندي منافسين في الوطن العربي، يعني هم عادة بالدولة بيكون في شركة أو شركتين. سعودي انفستمنت جروب مثلا، مكتب ابو ظبي للاستثمار نفس الشيء، يعني كلياتهم نفس الفكره وبيكون تحتيهم كثير من البزنسز. So this is my mood board, this is my word mapping اللي سويناهم مع الكلاينت. هذه اخذناها من الكلاينت، كانوا هم مسوينها من قبل. ومن هنا بديت يعني like quickly so you can see literally where I started. هلا اللي كان مساعدني already انا ان اسم البراند مثل ما قلت لكم من قبل، اسم البراند كل ما كان amazing راح يساعدني اعمل amazing logos. باي ذا واي، اذا في حدا ما بيعرف كلمه مير معناها بالاماراتي يعني اللي هي المؤن اللي بيشتروها الناس برمضان، حق رمضان يعني قبل رمضان الناس بتشتري مونة البيت اللي هي المنتجات اللي راح يستخدموها لرمضان. فهذه بيسموها مير مير رمضان بالامارات. في الدول الاخرى مير معناها مؤن، ما لها علاقه برمضان تحديدا، بس في الامارات معروفه ان هي لها علاقه برمضان مؤن. فعشان هيك لها ارتباط قوي بالاف ام بي. والسؤال انا كنت بساله طيب احنا المير احنا بنجيبها مؤن، فليش احنا بدنا المؤن اولا ولمين؟ فبدنا المؤن للعائله اولا، يعني رب الاسره دائما بيكون مسؤول عن هذا الشيء، بيجيب المؤن للاسره من باب الحمايه، من باب جعل حياتهم افضل، ومن باب اللي هو محافظة على حياتهم. فكل المحور اللي أنا بدي أشتغل عليه in my concepts بهذا النطاق يعني. ف this is where I started. You can see like it's very fun here where I started. مثلا يكون عندي كلمة مير كلها في البداية كان الميم الياء والراء simplified، يعني بعض العناصر من أبو ظبي، البحر، الصحراء، المسجد مثلا، وهذه الأمور. يعني هيك بلشت من باب بس أشوف شو راح يطلع معي، وبعدين like try to make them different ways. الميم والياء والراء بأشكال هندسية نوعا ما، مش ضروري يكون لها معنى، ولكن I wanna see what's gonna happen when I do this. هلا مباشرة وأنا بشتغل بهذا الكونسبت like I start here اللي هو المجتمع عندنا عبارة عن مجموعة من الأفراد. طبعا أنا أخذت الشكل الدائري لأنه حرف الميم دائري مبدئيا، ف this is my first concept.
فالمجتمع يتكون من مجموعة من الأفراد، والشكل الدائري اللي هو حرف الميم. يعني في عندي فرد، والفرد هذا إلى أب وأم، ممكن يكون إلى إخوان، هذيل أفراد اللي هم من عائلة واحدة. ثم بتشوفوا هنا السماكة بتختلف. إيش اللي بصير؟ أن هذا الفرد اللي عنده عائلة أوريدي بعدين راح يأسس عائلة هو نفسه، فراح يتزوج، فبالتالي بصير الخط أسمك، بصيروا 2. بعدين راح يجيهم أطفال فور شور يعني at some point، فبصير الخط أسمك. وهذه العائلة بيكون إلها عائلة، بيت أخوه، بيت عمه، بيت كذا، فبكون العائلة بتكون أكبر. وهذه العائلات مجتمعة بتكون ما بنسميه إحنا العشيرة أو القبيلة أو whatever، وهذه القبائل كلياتها مجتمعة تعطيني المجتمع ككل. this is معناه يعني كيف يصير اللوجو هذا. بيبدأ من فرد، عائلة، قبيلة، وبعدين بصير عندي مجتمع كامل. hopefully this makes sense. يعني it's very simple, very simple logo، ولكن هذا هو اللوجو، لازم يكون بهالبساطة يعني. this is my concept. When you design the logo عادة you feel like somehow, I can't explain it، بس ولكن you feel this is the winner. But somehow you feel إن okay this is the winner. فمع أن هذا أبسط لوجو فيهم was very simple، ولكن فكرته يعني هي the whole idea إن how to represent المجتمع بهالبساطة. I left it وأنا عارف إن this is the winner، like already عارف إنه، بس I need to do more concepts ideas I need to try. like I came here like I need again try the same thing with كلمة مير، try different ideas. هلا بتكون sometimes the idea in my head شكلها أوكي، بس لما أحطها بالإلستريتور تطلع شكلها disgusting، وبعدين بكمل يعني. بس لازم أشوفها بالإلستريتور حتى لو إنها فكرة سخيفة أو غبية أو whatever I need to see it. ثم again جربت another ideas، بدي أجرب كلمة مير، بس بدي أدمج معها شكل خارطة أبو ظبي اللي هي شكل مثلث تقريبا. فهذه مير بالعربي، حرف الميم، حرف الياء، والنقاط والراء. بعدين I tried to do some ideas. لما خلصتها هذا يعني هذا كان تقريبا the second one، بطلع عليه بقول this is like remind me of something، بس مش عارف شو هو. something just like something weird really in here. so بعدين here you can see it. بعدين I was like looking at it like this is remind me of something، بس مش عارف شو هو. بعدين راحت like بالsearch and this is it. so this is exactly what I did. فقلت like I can't share this with the client لأن شكله like I don't want somebody in the meeting يقول what the hell is that يعني. هلا the things with logos في شيء بنقول دائما once you see it you can't unsee it, right? Like sometimes it happens with me a lot. I don't know if it happens with you guys. Sometimes you're halfway through a concept but then okay this reminds me of something weird or awkward or something nasty, like just like I have to see it, and but I leave it just for fun. So this is my concept. It died there, like I didn't like it. بعدين في عندنا couple of things كانوا أصلا من الكلاينت. هلا إذا بترجعوا على لوجو أتكو بالأصلي في عندهم كثير من البراندز مستخدمين فيها النخلة، وهلا التيم تبعهم كبير، هم في عندهم الكوميونيكيشن تيم تقريبا 6 وفي البورد ممبرز تقريبا 12. فالكوميونيكيشن تيم في واحد من الافراد بالماركتينج انه he wanted something to do with نخله، مع ان احنا عارفين يعني we told them النخله اوريدي محجوزه من السعوديه، يعني اي نخله you try to do logo anybody will first thing comes to mind السعوديه، they own it basically، مثل ما قطر they own الغزال على سبيل المثال kind of. this is something أنا we try to do just to show the client it doesn't work. يعني I won't fight the client. Okay, we will show you. We'll try to make it work. ففي عندي this one for example، هذا كمان من نخلة basically، ورق النخل يعني بس close up. So here I tried يعني to make it work، بس بدي أشيله عن ظهري. أنا عارف إنه we will not sell it to the client يعني. I tried different stuff with the palm tree إلى آخره blah blah blah. Whatever I do is just السعودية. It's shout like Saudi Arabia. I said okay, we'll leave it. We'll show it to the client. Then I come to this concept اللي هو again نفس الكونسبت، حرف الميم اللي هو مدموج مع السادو اللي هي the Bedouin patterns. بالنسبة للتايبوغرافي عادة إيش بسوي؟ أنا باخذ سكرين شوت
وبكون مثل ما انتم شايفين هنا هذول كلهم خطوط بالانجلش ما في عربي. فايش بسوي؟ انا بكتب الحروف اللي راح استخدمها اعمل العربي. مثلا بهذه الحاله الاو اللي هي حرف الميم، الفي راح اخذ منها الياء، وبعدين عندي الجي راح اخذ منها الراء. الكلمه بتساعدني يعني this is how I'll do it. فباخذ سكرين شوت وبشوف which one I want to use. if I like it I will buy it طبعا، بس بهذه المرحله I need to try them. مش كل الخطوط طبعا بتكون موجوده بالسوفت وير اللي قلت لكم عنه اللي هو فونت ستاند. ف this is هذا هو الفونت اللي we went with basically. so وبقعد أجرب فيهم like different, you will find very different very weird ideas. It doesn't work. ثم here like another idea I have كمان نفس الشيء كلمة مير. this is the meme, this is the ya, this is the ra, and it is the m in English. so this is what I wanted to try. ونفس الشيء أعطيتها اللي هو square effect عشان أعطيني shadow kind of. another thing اللي هو مستوحى من الفكرة الأولى تبعت الكوميونتي، اللي هو في عندي مجتمع وفي عندي شجرة فوقيهم اللي هي تعطيهم الحياة، اللي هو كلمة مير اللي هي المون. فthese concepts يعني you will find a lot. هذا shield اللي هو كمان kind of نخل بس different way اللي هو كنت بدي أعمل، لأن عندهم شيء اللي هو الأمن الغذائي اللي هو واحدة من مسؤولياتهم، فقلت بعمل shield مع palm tree kind of. بس I don't like it ولكن I did it. هذه مجموعة من ال different ideas، الشمس والبحر، أشياء يعني I need to try just to see. زائد الكلاينت كان معطينا something this one. هذا الكلاينت كان في شركة قبلينا يشتغلوا على project، فهذا واحد من الكونسبتس اللي كانوا مسويهم. for some reason كان واحد من their team love this logo، مع انه في ask me this is shit يعني بكل المجالات يعني، سواء alignment سواء finishing سواء في كثير من الأخطاء. plus إنه regardless الاوتلاين هذا again بالprinting it's a disaster. so بس what I like about it in a typography. so قلت okay I will do a typography something للclient و this is what I start to do. يعني هو basically كل اللوجو مرسوم من الدائرة، أخذت الدائرة اللي هي حرف الميم اللي أنا بدي أركز عليه and I start doing the English وبعدين doing the Arabic. you can see how what I was trying different stuff أدمجهم مع بعض blah blah blah. ولكن بالأخير كان I think this is the final version. and here you can see again مير حرف الميم والياء والمدة والراء اللي هي الصحراء والبحر والجبال الموجودة في أبو ظبي إلى آخره. this is the version اللي هو I wanted to do some calligraphy kind of. وهنا بالآخر جمعتهم كلهم. you can see like my file is disaster، ولكن أنا for me I love it. this is how I always work. مش ضروري حدا يفهم عايد وأنا فاهم كل شيء وين أو that's it. بالآخر بجمعهم كلهم وبعمل عليهم short list إيش الأشياء اللي بدي أخذها للمرحلة القادمة، وبعدين أعمل short list مرة ثانية عشان نعمل ال visual identity. so here you can see stuff like this is a camel, this is mare in different ways, this is like very basic stuff, this is mare again نخل. I like this one but I like it for it will be better for something else. and this is the winner logo. وهنا حرف الميم وحرف الام والشباك تبع اللي هو الكلتشر، نفس الشبابيك الموجودة في أبو ظبي أو اللي موجودة على البيبان الحديد. ف this is M in English, M in Arabic plus it's a window. يعني بياخذني from the small window to the big window اللي هو أولا بربط الماضي بالمستقبل plus بربط اللي هي اللي growth basically عشان هيك في عندي one is bigger يعني. so these are the concepts اللي I did وبعدين I showed you the presentation. مش كل مرة بيكون البرزنتيشن بيكون على زوم أو بيكون أونلاين. هذا البرزنتيشن كان لازم نعمل البرزنتيشن ب their office مع their board members. they are very high level CEOs اللي هم أصحاب الشركات هذه كلها البورد members. before every presentation أنا بسأل، طبعا مهم جدا أكون عارف شكل الغرفة اللي بدنا نعمل presentation فيها، وين راح يكون presentation بهذه الحالات يعني. فإذا كان على زوم بيكون a lot easier، ولكن إذا كان بأوفيس بطلب عادة من الكلاينت to share images للميتينج روم اللي راح يكون فيها presentation. بدي أكون عارف فيها cables، فيها screens ولا لا، فيها مثلا board إذا بدنا شيء وهكذا. ف this is like you should know this in general.
this is هذه البورد أو الconcepts اللي إحنا we presented. Again نفس الconcept أنا بدي one slide في كل شيء. I need to show the whole brand to the client. in this case بهذه البوردز مثل ما أنتم شايفينهم بيكون في عندي اللوجو، بيكون في عندي المارك، alternative color، primary color اللي I need to own for the client، some applications mockups، بيكون في عندي عنصر إنسان زائد الادفرتايزنج اللي هي البورتريت هير ما بستخدمهم موكب، يعني بحاول قدر الإمكان أقلل من الموكب إذا كان الموكب فانسي مثل هذيلا like this is very good nice mockups، بس بحيث إنها ما تأثر على الشكل العام تبع السلايد overall أو البورد. فهذه هي الكونسبتس اللي إحنا أخذناهم there. So you can see it's mix typography الميكس كمان concepts. مثلا هذا الكونسبت بركز على اللي هو الأمن الغذائي، واحدة من الأشياء المهمة اللي عندهم البيلرز اللي هو الأمن الغذائي في الخليج وفي الوطن العربي، هذه الشركة واحدة من وظائفها. هذا الكونسبت مستوحى من حرف الميم زائد ميكس مع السادو، إذا في حدا بيعرف السادو اللي هي الباترنز الموجودة everywhere خاصة بمنطقتنا هنا بأور ريجن، السادو البدوي. typography style في عندي concept، هذا عندي another one هذا مستوحى من طبيعة أبو ظبي، فهي كلمة مير إذا بتطلعوا عليها الميم والياء، وفي عندي الخط هذا اللي هو مادة الياء، وبعدين في عندي الراء، فهو يعني فعليا هي البحر والصحراء والجبال هي basically. فهذا أنا كنت بسميه land and sea. بعدين في عندي another one عملته kind of calligraphy نوعا ما، لأن الاسم بيساعد صراحة، الاسم كلمة صغيرة وبالعربي طلع very cool. هذا كمان مستوحى من التراث الإماراتي، بلس أنه إذا في حدا منتبه في جواته شكل مثل الجمل if you can see simplified version of camel. هذا واحد من الكونسبت الكلاينت they love them like this one and this is the last one اللي هو the winner they love this one. فهذا بالأصل يعني كان لون البيربل، بس اللي صار إن قرر الكلاينت ليش ما ناخذ البيربل ونعطيه لأدكوب اللي هي الجمعية ونغير هذا لأذر كلر اللي هو اللي green. و this is the final version. So this is the final slide how it looks like اللي أطلقوها. وهلا قاعدين نطور ب this one اللي هي أدكوب. هذا اللوجو مالهم 1980 هيك كان شكله، وهذا اللوجو سووه بال 2013، وهلا اللوجو اللي بال 2024 approved بس I can't share it with you هلا لأن الكلاينت they didn't share it yet. راح يطلقوه بالناشونال داي ب 2/12، فبروبلي راح يكون everywhere بالجرايد وكذا، أتوقع راح يروح على السعودية كمان اللي سمعته. الحضور الكريم، وصلنا للحظة المنتظرة، لحظة مليئة بالإبداع والرمزية للكشف عن الهوية الجديدة لمجموعة مير. سنقوم معا باستكشاف هذه الهوية الجديدة من خلال استعراض فني مميز يسلط الضوء على القيم والمبادئ التي تنطلق منها المجموعة، ليكون إعلان عن ولادة كيان اقتصادي يهدف إلى تعزيز الاستدامة والنمو.